وعندي واهس للتمني، واحلم بدنيا جديدة بعد كل الضاع مني. عافية انا وعافية قلبي، جروحه تنزف وانخى ربي. كون بحروف القصيدة اكتب، انهض، ابني مستقبل سعادة للهويته للي يحبني، وابن حيطان وسواتر بيني ما بين اللي يضدني، حتى لا دمعة شفتها من نموت تصير بابني، حتى نفس تظل سخية، حتى روح تظل أبيه، حتى يبقى حسين بيه ما يطخ راس الأمية، حتى وقت وناس تعرف شعر وحروفه قضية، وبيه أنهض بوجه الطعني واكتب كتاب ووصية بها معلومة وحقيقة، العراق أشرف هوية. أولا هذه حلقة صراع، يعني لأنه تعرف أنه كل جيل ما ممكن يتنازل.